السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أخواتي وحبايبي في كل مكان، أهلا بيكم. أنا جهاد ودي قناتي شغلي جهاد. سعيدة بيكم جدا وإن شاء الله أقدر أسعدكم. زي ما اتعودنا كل يوم بنقول سؤال وإجابته وإجابة سؤال الحلقة اللي فاتت. فإجابة سؤال الحلقة اللي فاتت هنقوله النهاردة. آه السؤال كان بيقول: من هو أكثر الأنبياء الذين صبروا على الابتلاء؟ من هو أكثر الأنبياء الذين صبروا على الابتلاء؟ وكان سيدنا أيوب عليه السلام. وسؤال حلقة النهاردة: ما هو الابتلاء الذي أصاب أيوب عليه السلام؟ ما هو الابتلاء الذي أصاب أيوب عليه السلام؟ هنبدأ حلقة النهاردة ونقول بسم الله. هنبدأ مع بعض نعمل الأربع عواميد دول 3 سلاسل. بنيجي هنا احنا بنكمل السلسلة بتاعتنا، بنعمل هنا عملنا 3. هعمل الجزء دوت فين في السلسلة اللي هو هنبدأ مع بعض. وهنعمل ان احنا المفروض نبدأ بداية السطر من الجوهرزة اللي ورا اللي هي العمود دي. تمام، يعني في هنا 4 قبل ال4 دول، فابدأ هنا بآخر عمود في ال4. فهبدأ 1 2 3، ده آخر عمود في ال4 اللي المفروض هعملهم. وبعدين بدخل على السلاسل 1 2 3 4، يبقى كده 7. وباجي هنا بعمل غرزة حشو. تمام، وبعدين 1 2 3 4 5 6، وباجي الناحية التانية هنا بعمل غرزة حشو. تمام، بعدين 1 2 3 4 5 4، وباجي هنا في العمود الاخراني هنا وبعمل عمود بلفة، وهنا بعمل عمود تاني في الفراغ 2 عمود و4 عمود بلفة. نخلي بالنا. تمام، عشان هنبدأ نشتغل السطر بتاعنا. بعد ما عملنا ال4 عملنا 2 سلسلة، وبطلع فوق ال4 دول بعمل 4، بعمل 7 يعني 4، والوحدة اللي وراها كمان بشتغلها. تمام، وهنا كمان 2، والعمود دوت يبقوا كده 7 على بعضيهم الوحدتين. تمام، اهي بعمل 2 سلسلة 1 2 3 عمود اهي عشان تبقى على بعضيها. دي بداية الركن بتاعي. تمام، زي ما انتوا شايفين هبدأ الركن، وبعد كده بمشي لغاية اخر الجزء ده. وزي ما عملت هنا، في هنا بعمل هنا كمان بمشي عواميد فوق كل عمود عمود. تمام، انا كده عملت الدور
بتاعي، وبدايته كانت زي ما قلنا 4 وبعد كده 7، وبعدين عملنا الدور اللي أنا شغالة فيه، وبعد كده 2 سلسلة عمود، وبعدين بعمل 2 سلسلة، بدخل هنا بعمل عمود وبمشي لغاية الآخر هنا بعمويد بلفة. تمام. بعدين 2 سلسلة، وهنا عملت عمود. تمام. بعد ما خلصت طبعا العواميد بتاعتي، وبعدين باجي هنا بعمل ال4 عمود كده، 2 3 4. تمام. ال4 قبل ال4 دول خلاص كده، بعدين نطلع 1 2 3 4، باجي هنا في ال5 دول بعمل غرزة حشو، بعمل 1 2 3 4 5 6، وفي ال5 هنا بعمل غرزة حشو، بعدين 1 2 3 4، وباجي هنا بعد ال4 دول بعمل عمود بلفة، وفي الفراغ بعمل 2، وفوق هنا بعمل عمود بلفة. يبقى انا كده عملت الركن بتاعي. تمام. ادي الركن، وادي رسمة الوردة بتاعتي. تمام. ادي السطر كده بالشكل ده. نخلي بالنا ان ده هنا 3 سلاسل الاولانيين، هنا العمود بتوع ال4، يعني انا هعمل هنا 4 هنا بالشكل ده، وهنا بداية ال4، يعني هعمل كده 4 هنا. تمام. هكمل انا السطر كله، وهنيجي مع بعض نشوف اخر الرسمة دي هتبقى عاملة ازاي، ونعمل لكم الجزء دوت من الرسمة ان شاء الله. وصلت انا لاخر السطر. طبعا الكادر مش هيجيب كل المفرش، فهنكتفي كده. هنعمل هنا ال4 زي ما انا قلت لكم في الاخر هنعملهم مع بعض. هنا هعمل 1 كمان، 1 هنا في النص، وطبعا عامله عمود بقى كده 3. جيت عد 1 2 3 زي ما عملنا في الاول، عملنا 7، وكده عملنا ال4 بتوعنا. تمام. فهنطلع 1 2 3. تمام. وهطلع ال4 اللي هيوصلوني هنا 1 2 3 4، وباخد الخيط. انا هعمل عواميد كام عمود؟ 10 عمود بلفتين. تمام. هاخد الخيط على 2 كده، وادخل في ال6 سلاسل دول واعمل 10 عمود بلفتين. تمام. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عملت 10 عمود بلفتين، وبعد ما اعمل ال10 بعمل 4. تمام. 1 2 3 4، وفوق ال4 دول بعمل 4 عمود بلفة. تمام. اللي هم دول 1 3 4، بعد 2 سلسلة عمود هنا، بعد 2 سلسلة 1 2 3 عمود. احنا دلوقتي داخلين في الغرزة بتاعت ايه؟ بتاعت الوردة. بعمل هنا فوق العمود عمود، بعمل 4، يعني هكمل بعد ال4 كمان لغاية لما اوصل 7، يعني بعمل وحدة الفاضية دي. تمام. كده 7 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة 1 2 3 عمود، 2 سلسلة 1 2 3
عمود، 2 سلسلة، 1 2 3 عمود، و2 سلسلة، 1 2 3 عمود. احنا كده عملنا كم عمود؟ عملنا 1 2 3 4. هعمل عمود تاني، عمود كده وكده، يبقى انا عملت 4 5 عمود. تمام. 2 سلسلة، وباجي هنا فوق جنب العمود هنا في الفراغ هنا بعمل عمود، سوري، بعمل بس عمود هنا، بعدين بملى الفراغ ده ب2 عمود. تمام. قبل ما اتحرك للجزء التاني اهي هوريكم برضو انا عملت ايه. هاتي الجزء الاولاني من الرسمة بتاعتي، عملت 4، بعدين 2 وحدة، وبعدين 7 عمود، وبعدين 1 عمود، 2 عمود، و2 سلسلة، 3 و2 سلسلة، 4 و2 سلسلة، 5 و2 سلسلة، وبعدين هعمل معاكم 14 13 عمود بلفة، بوصل لغاية الجزء دوت. هنا عملت 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. تمام. عشان نبقى متأكدين من الجزء ده، بيبقى دوت ايه اخر حاجة بنعملها، 2 سلسلة عمود. تمام. بعمل 13، بعد كده 2 سلسلة عمود، اهي. بعد ما عملت 13 والعمود دوت بعمل هنا عمود وسلسلة، وبعدين فوق الأربعة دول بعمل الأربعة بتوعي. تمام. عمود سلسلتين، وفوق الأربعة بعمل 4. تمام. لغاية لما أوصل للركن بتاعي بعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4. وزي ما عملت في الناحية التانية بعمل في الناحية دي كمان الايه 10 عمود بتاعتي. بعمل هنا في النص 10 عمود بلفتين، 2. وبعمل هنا 1 4 6 8 9 10. بعدين 1 2 3 4. وباجي هنا فوق ال4 عمود بعمل 4 عمود تاني. كده انا كملت لكم الركن كله على بعضه. تمام. وخلي بالنا نتأكد قبل ما نعدي خطوة، نتأكد ان الخطوة بتاعتنا مظبوطة زي ما احنا عملناها بالظبط. تمام. اي غلطة اي نساية بتبقى بتبوظ الرسمة بتاعتك. طبعا انا هكمل كل الاركان ونرجع مع بعض نشوف الشكل هيبقى عامل ازاي، وبإذن الله هيبقى شكله جميل جدا. كده انا وصلت للسطر بتاعي، اخر السطر كده، وهبدأ هعمل السطر الجديد. هنيجي هنا احنا مضطرين في الجزء اللي هنبتدي فيه، عملنا هنا غرزة المنزلقة في الغرزة الثالثة زي كده بالشكل ده، ده اخر السطر طبعا. فهضطر انا هقص الجزء دوت
وهبدأ من ورا لان المفروض ابدأ الاربعة هنا. تمام، فمش هينفع كده، فلازم ابدأ الاربعة هنا. فهقص الجزء دوت، هقص ده كده. تمام، انا كده هداريها دي. وبعدين هبدأ في السطر دوت من نفس السطر عادي، وباجي هنا وباخد الخيط وبدخل في العمود الوحدة اللي قبليها وبعمل غرزة بالشكل ده. وبعدين بطلع 1 2، باخد الخيط وبدخل هنا وبعمل عمود وعمود تاني، وباخد في العمود الأساسي هنا وبدخل أعمل عمود بلفة. تمام، ادي كده عملت الأربعة قبليها. ده طبعا باخده الخيط ده وبدخل بيه كده وبدخله من تحت لفوق وبداريه جوه الايه، جوه الخيط والغرز بالشكل ده عشان ما يبانش. وبعد كده بطلع 1 2 3 4، وطبعا بعمله في كل الغرز. وباجي هنا على 2 بالشكل ده وبدخل على الغرزة الأولانية واعمل عمود بلفتين، وبعدين سلسلة، وبدخل على الغرزة التانية اعمل عمود بلفتين سلسلة. وهمشي كل الغرز بالشكل ده عشان هسرع شوية الفيديو. كده عملت الايه، الغرزة بتاعتي. طبعا بداية الايه، السطر التاني من ايه، من الغرزة المروحة دي اللي هي ب10 عواميد. بطلع بعد كده ب4 سلاسل، 1 2 3 4، باخد الخيط وباجي فوق اخر عمود في الاربعة دول بعمل 1 عمود وادخل في الفراغ هنا واعمل 2 3، واجي هنا اعمل 4، وبعدين 2 سلسلة عمود هنا ادي 1 2 سلسلة عمود في التالت هنا 2 سلسلة عمود هنا 3. تمام، وبعدين انا بشتغل عواميد لغاية قبل الايه، فوق العواميد اللي انا شغالة فيهم دول بشتغل عواميد، وباجي هنا بشتغل عواميد، وبعد كده بعمل على ال7 دول لغاية هنا عمود بلفة، وابدأ كده بشتغل عمود لغاية ما قلتلكوا في المكان اللي المفروض اشتغل فيه. كده كده خلصنا الوحدة بتاعتنا اللي هي عواميد، وهنعمل 2 سلسلة عمود في الغرزة الثالثة، وهنعمل 2 سلسلة عمود تاني في الغرزة الثالثة الأخرانية. كده أنا خلصت معاكم الوحدة. وبعد كده أعمل 2 سلسلة عمود، وفي العمود اللي قبل الأخير الفراغ ده قبل 4 بعمل 4 عمود بلفة. ببدأ أدخل على الغرزة اللي هي العواميد بلفتين ب4 سلاسل، وبدخل فوق كل عمود بعمل عمود بلفة بلفتين سلسلة، عمود بلفتين سلسلة. بنكمل بالشكل ده لغاية لما نخلص العواميد بتاعتنا. تمام، هنجري شوية الفيديو. انا كده خلصت الايه، اخر عمود، وابدأ دلوقتي اعمل ال4 سلسلة عشان ادخل في 4 سلاسل، وباجي هنا بسيب ده. لا انا سوري كده بعمل هنا في الآخر ال4 دول ال4 من ورا كده. في ال4 من جوه ده كده النظام بدخل الجديد فيه بتاع واعمل الدور دوت. عمود، وبعمل تمام، في الفراغ 2 عمود
وفوق العمود عمود. كده عملت الأربعة ايه بعد الأربعة انا كده التحتانية دي، عملت الركن وبالشكل ده بتاعي عملت تمام ايه الركن. اهو تمام، عملته. واضح معايا السطر. وبدأت طبعا هكمل انا الغرزة بقية بتاعتي ديت، السطر طبعا والوردة خارج قربت تخلص معايا. التصوير، بكمل طبعا وهرجع لكم السطر عشان كله اوري على لكم بالشكل ده، اخر سطر عامل وهشوف لكم ازاي. بخير اشوفكم بإذن بخير الله. بإذن الله، اكتفي بقدر ونكتفي دوت، كده ومع بقدر بعض من الفيديو، نشوف وهنتقابل الشكل فيديو النهائي جديد. في سلام الجزء عليكم. التاني بعد كده. تمام.